السلام عليكم. اذا هاد الفيديو هذا بزاف لان لي كومونتير كاملين راه كنقراهم، راه اي كومونتير كيتحط في القناه كنقراه. الا بقيت نجاوب شي واحد راه كنجاوب، والا كانت شي حاجه ما نقدرش نجاوب عليها بالكتابه ديال سميتو راه ما كنجاوبش، ولا كيكون ديجا شي فيديو هضرت فيه على داكشي. اذا اولا الله يرضي عليكم، في هذا الفيديو بالضبط غادي نهضر على بزاف ديال لي زاليف كيقول لي اشنو خصني نراجع. انا مثلا في بروميير اني غنقرا هاد العام، في دوزيام اني اشنو خصني نعرف. انا في دوزيام اني طالع لتروازيام اني اشنو هما الدروس اللي خصني نراجع. اذا خاصه ما بغيت نقول جميع المواد، ولكن خاصه الرياضيات. في الرياضيات داكشي كله مرتبط. الا قلت لك مثلا هذا الدرس حيدو غنكذب عليك، نقول لك مثلا هذا الدرس بلا ما تراجع ما غاديش تحتاجو، غادي نكذب عليك. جميع الدروس اذا غير كيتعاودوا وكيكونوا زياده. غنعطيكم اكزومبل، ماشي لي فراكسيون. انت دابا في بروميير اني قريتي لي فراكسيون ياك، كتعرف توحد المقام، كتعرف تختزل كلشي. مثلا كتحسب 3 sur 2 بلس 5 sur 2 ولا sur 3، كتوحد المقام 3 fois 3 بلس 5 fois 2 sur 2 fois 3 6 ياك. هادشي كتعرفو، هو نفسه اللي غادي تبدا به في دوزيام اني ديال لي نومبر راسيونيل، غير شنو تزادوا لي نومبر غولاتيف. اذا مثلا يقدر يعطيك هكا في دوزيام اني، ولكن راه نفس البرانسيپ كنضرب هذا في هذا. انت في بروميير اني ما غاديش تعرف لي فراكسيون هادشي، ولكن في دوزيام اني الا عرفتي واحد المقام راه هو باش غادي تخدم. الا كنتي ضابط لي فراكسيون ما غاديش توحل في لي نومبر راسيونيل. دونك سير راجع لي فراكسيون غتحتاجهم، ولي نومبر غولاتيف. الله يرضي عليكم، لي نومبر غولاتيف راه كاين دابا ليلاف ياك. هاد ليلاف مثلا ديال دوزيام اني عرف يوحد المقام مزيان، جاي حسب مزيان موان 9 بلس 10 سور 6. رجع للسطر دار 9 زائد 10 19 19 موان 19. هاد ليلاف هذا ضرب على كلشي في الزيرو. علاش؟ حيت ما ضربتش لي نومبر غولاتيف. نورمالمون موان 9 بلس 10 كتعطينا 1، حيت خسرتي 9 ربحتي 10 يعني واحد، هي 1 سور 6. اذا هاد التلميذ الا كان ضابط لي نومبر غولاتيف مزيان، ما ضابطهمش واخا يكون ضابط لي فراكسيون، كيعرف يوحد المقام، كيعرف يختزل، ضروري ديما غيكون عنده نقص. اذا هذا غير مثال بسيط ديال الحوايج اللي غنحتاج. لي ستاتيستيك قريتيهم في بروميير اني غتقراهم في دوزيام اني وغتقراهم في تخوازيام اني. لي زيكواسيون قريتيهم عاوتاني في بروميير اني، قريتي مثلا ايكواسيون بهذا الشكل هذا، في دوزيام اني شكون كيوقع؟ كيوليو على لي نومبر راسيونيل. تقدر مثلا تكون 1 سور 2 2 سور 3 كتوحد المقام. وهذاك البرانسيپ باش كنتي كتحل ليكواسيون في بروميير اني هو نفسه اللي غتشوف في دوزيام اني، هو نفسه تخوازيام اني كولاج. اذا شنو غنقول لك، هذا الدرس هذا ما تراجعوش، راه ما غاديش تحتاجو. قريتي لا سيميتري سونطرال في دوزيام اني غتقرا لا سيميتري اكسيال، وبجوجهم داكشي. الا ضبطتي لي بروبريتي ديال لا سيميتري سونطرال غادي تضبط ديال لا سيميتري اكسيال. ضبطتي الباراليلوغرام في بروميير اني غتضبط لي فيكتور اي ترانسلاسيون، كتحتاج فيهم بزاف الباراليلوغرام في دوز خوازيام اني. ضبطتي لي تريونغلي باراليل ولي دروات روماركابل في دوزيام اني، ما غاديش تلقى مشاكل في تخوازيام اني كولاج. اذا كلشي مرتبط. انا درت لكم لي بلاي ليست، ندخل وشوف كل سيمستر بوحدو، وكل عام وكل سيمستر وكل مستوى مرتب بوحدو بالترتيب ديال اللي كدير الوزاره. دونك نتمنى انني نجاوبش على هذا السؤال هذا ديال شنو خصني نراجع. وبالنسبه للناس ديال تخوازيام اني طالعين دابا لتخون كوما، اذا حتى نتوما شنو غادي نقول لكم شنو خصكم تراجعوش. لي فيكتوري ترانسلاسيون غادي تحتاجوهم في الكالكول فيكتوريال، لي زونسومبل غادي تحتاجوهم، لي زونتي ناتوريل، لي نومبر غولاتيف مازال داكشي غادي تعاودو. لوردغ اوبيراسيون غادي تحتاجو، اذا قريتيه في دوزيام اني غتحتاجو في تخوازيام اني، وغتحتاجو في طرون كومون كتزيد عليه شي حاجه. اذا مثلا انت في دوزيام اني كنتي كتقرا اكس كومبري باغ اكزومبل اونتر 2 ولا موان 2 اي موان 3، وكيقول لك ايغريك مثلا اونتر 5 اي 4، كيقول لك اونكادري اكس ايغريك. دابا مثلا في طرون كومون
يقدر يعطيك اكس كومبري اونتخ ان نومبر بوزيتيف يا نومبر غولاتيف. اذا كنا حنا في تخوازيام اني يا اما يكونوا اونتخ لي نومبر غولاتيف يكونوا نيجاتيف ولا بوزيتيف بجوج. هنا ممكن يكون اكس بوزيتيف وفي نفس الوقت كيكون في لي زانترفال الاخرين نيجاتيف. اذا هذا هو الفرق. ولكن ديما الا ضبطتي واحد الحاجه حتى ملي كتزيد عليها حوايج اخرين كتكون ضابطهم. الا ما ضبطتيش هذيك الاصليه حتى فاش كيتزاد الاخرين كتبقى غير تشوف في البروف، حيت انت اصلا ما عارفش لوغ دي اوبيراسيون. يعني كيفاش انت غدير هادشي وانت ما كديرش هذاك الشيء اللي قريتيه في تخوازيام اني. وكيفاش مثلا انت في دوزيام اني باغي تقراي نومبر راسيونيل وانت ما عارفش كيفاش توحد المقام، ما عارفش تختزل، ما عارف بحال ما قريتيش لي فراكسيون. اذا هذا مشكل كيوقع. ودائما كنقول لكم ما تضيعوش الوقت. راه ما كايناش شي عطله فيها 3 شهور، ما كايناش شي عطله فيها 3 شهور. كيكونوا عندنا حنا ظروف في المغرب ديال الامتحان الوطني، مثلا شهر 6 كيضيع، شهر 6 كيضيع البروميير اني ودوزيام اني وحتى تخوازيام اني لان الامتحانات ديال البكالوريا. ولكن ما تضيعوش، انت عندك بزاف الامكانيات. كاين اليوتيوب، ما عجبكش هذا الاستاذ سير عند هذا، ما عجبكش هذا عطا الله الاساتذه اللي كيناضلوا وكيديروا دروس في اليوتيوب. ما عندكش كاع باش ترى هي التلفازه، يعني ما عندكش كيفاش تقول لا ما يمكنش ليا غير الا ما بغيتيش. شهر 6 شهر 7 شهر 8 وكاين اللي ضيع حتى شهر 9، كاين اللي ضيع شهر 9. يعني تصور كيفاش بغيتي تدخل نتايا تدخل تقرا في شهر 10 وانت ضايع 4 شهور، مضيع 4 شهور ولا 5 شهور ديال القرايه. يعني شفتوا العام اللي فات شنو وقع؟ راه كلنا شفنا شنو وقع. هادوك اللي في شهر 3 فاش كان الحجر الصحي في شهر 3 كاين اللي مشى كيقرا باي وسيله، يعني بغض النظر على الظروف ديالك. خليو الظروف جانبا، خليو ما عنديش وسميتو، راه كلشي داز من داكشي. وكاين اللي كفس من الظروف ديالك وكيقرا. راه كاين اللي عنده ظروف صعيبه ومع ذلك كيخلي الظروف وكيقرا. كانوا في شهر 3 كاين اللي كيقراو غادي كيشد غير شويه، جا في شهر 9 لقاه مزيان. كان اللي مريح من شهر 3 صافي ما كاينش، ما عنديش تليفون، ما عنديش صافي، وكيقنع راسو كيدخل في شهر 9 وهو بحال الا ما عمرو قرا. وراه عادي جدا. انت جالس من شهر 3 ومشاو ليك الدروس ديال ديك الدوره الثانيه كلها. اذا راه مشاو ليك اعوام اخرين، ماشي غير شهر 3 اللي ضيعتي، شهر 4 ضيعتي سنين اخرى جايه من القدام. اذا علاش هادشي يكون؟ كما قلت لكم ما عندك حتى شي عذر. كاينين بزاف ديال الامكانيات، كاين التلفازه، كاين اليوتيوب، كاين كلشي. اذا غير اللي ما بغاش يقرا هو. ونتمنى كلشي يكون باغي يقرا. نتمنى التوفيق للجميع، ونتمنى بدايه موفقه للجميع، والله ينجحكم والله يعاونكم وتبارك الله عليكم.